السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم دوارة باش نعطي لكم كيفاش تطبخوها، وهذه راح ندير لكم اليوم طبخة ان شاء الله تعجبكم كامل وبنينة وسهلة وبسيطة. اول خطوة نديروها هي نشدو الدوارة تاعنا، نشريوها، نغسلوها مليح، نغسلوها جيدا. بعد ما تغسلوها تنيطويوها تنقيوها، لوحوها في الماء. انا راهي عندي جاهزة دركا. لوحوها في الماء، كي تلوحوها في الماء complet، لوحوها في الماء complet هي والمصار الدواره وهاد المصار اللي راكم تشوفوا فيهم كيما هكذا. غسلوها تنقيوها مليح، ومن بعد كي تغليوها في الماء مع الملح وشوية قارص ولا خل اللي كل واحد واش عنده. ومن بعد كي تغسلوها مليح غليتوها، قطعوها كما راكم تشوفوا هنايا راهي مقطعه. بعد الغليان واحد 10 دقائق تغليوها في الماء وتقطروها مليح وتقطعوها كما راكم تلاحظوا. الان نبداو. انا راح ندير نصف هذه الكمية، مش راح نحط الكمية هذه complète. ها هي كما راكم تشوفوا في الكيكوت. انا حطيناها كيما هاك وحطوا فيها زوج مغارف كيما راكم تلاحظوا، هذه زوج فيها ما يعادل 4 مغارف صغار. بعد ما حطيتو زوج مغارف تاع زيت، الحجم هذا ما يعادل 4 مغارف تاع زيت تاع المغرفه العادية. هنايا نتوما حطوا 4 مغارف تاع وتخليوه كيما هكذا، وتزيدوا les épices تاعكم. ديروا نصف مغرفه تاع قهوة تاع فلفل كحل وفلفل عكري، ديروا مغرفه هكذا صغيرة برك تاع قهوة، والملح ديروا مغرفه ونص. ها هو les épices تاعكم، ديروا مغرفه تاع فلفل العكري ومغرفه ونص تاع الملح، ها هي مغرفه ونص مغرفه تاع الفلفل الكحل. بعد ما درنا التوابل تاعنا نلوحوها على النار تتقلى، قلوها جيدا، لازم تقليوها جيدا. ما تقلاو مليح مع كيما قلت لكم قليتوه مليح. انا حضرت حبه بصله كيما راكم تلاحظوا فيها، حبه بصله و6 سنينات تاع ثوم، 6 سنينات تاع ثوم ولا 7 ثومه مليحة، وبصله وقطعت لكم كيما راكم تلاحظوا مقطعه هكذا مدورين، والثوم ثاني قطعتها كيما هكذا، وحبه طماطم غير صغيرة برك ما تكثرش طماطم فيها، وحبه رند وفلفل. ونزيد لها ثاني هاد التوابل، في الكمون ولا راس الحانوت والزنجبيل وعلى القصفر. ومن بعد نلوحو هادم التوابل نلوحوهم فيها، ونزيدو الرند مع الفلفله تاعنا. هاد البصله الطوماطيش قطعوها على 4 برك، نلوحو هاد المواد كامل في الكيكوط. وزيدوا مغرفه كيما هذه تاع الزيت هكا، وخلطوا البوكو تاعكم ولوحوها على النار، وزيدوا لها قيس 3 كيسان ولا 4 تاع الماء، قيس 3 كيسان تاع الماء هكا كما راكم تلاحظوا في البرمة، وتقفلوا على الكيكوط وتخليوها طيب. هاهي لكم الدواره تاعنا وجدت مع شوية la sauce كما راكم تلاحظوا بنينه، ان شاء الله تعجبكم. وزدت لها شوية سلطة تاكل مع السلطة، وصحة فطوركم.